Donc انا نقول باللي الواحد قبل ما يوجد روحه ماديا لازم يوجد روحه ثاني معنويا. التعصب هذا ثاني كان احيانا، surtout النساء تاع دوكا، حنا نقولوا ربي يبارك، ماشي كاع. وش رايك في اسباب ارتفاع معدلات الطلاق في الجزائر؟ من الاسباب الرئيسية هي اليوم صارت المراة اي تحس بروحها راهي حره بزاف. صراحة راحة ولات تخدم، ولات عندها طوموبيل، elle a droit au logement، donc من باب الباب احيانا قد pour un oui pour un non elle demande le divorce. السبب واحد الوحيد وهو المفصل كذا: فاظفر بذات الدين تربت يداك. Alors les jeunes، il faut pas، لازم un jeune شاب، فإن من استطاع فيكم القوة وكذا الباءة، أي القدرة، فليتزوج. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. ومن بعد لما يتزوج يكون mûr، تجيب خبر وش يدير ويظفر بذات. هذا يكذب على هذا وما يولوش الصفحة البيضاء هذيك الواضحه، ومن بعد quand يطيحوا dans un même toit، après كي يعيشوا في سقف واحد، يلقاو بليك واحد كان يكذب على واحد اخر. Ils ont pas commencé leur premier pas ب la réalité، automatiquement يوقع الخلل. La deuxième des choses، y a pas de contact، y a pas de contact. الراجل بتليفون يدخل الدار عيان يكونيكتي، والمراة تكونيكتي، ما كانش le contact، ما كانش الحوار، ما كانش هذاك le civisme familial. تعجبو الطفلة هكا برا، يروح ليها يتزوج، يرفد الخاتم ويروح تهفو، ولا بال gré-gré اكثر، هما بالشعوذه يجلبوا الرجل بالشعوذه. نعم، وهذا الكثير تاع الشعوذة يصرى الطلاق، يعني parce que تجوز لها مرحلة تاع الشعوذة ديالها ومن بعد تولي في دار الشرع. كي تكون la chance انسان يتسامح من حقه، اما ما من ناحية les couples ولا هي تقدر تسمح من حقها وهو يقدر يسمح من حقه، لانه هذا mot partenaire، c'est un mot كبير، sacrifice، ماشي زعما نقولوا amour دراري صغار ولا dessin، هادو كاع يخلصوا. Après يجي le sacrifice، المودة والرحمه. الظروف المعيشيه، دوك الشاب الجزائري ما يقدرش يسكن وحده، ما يقدرش يروح يكري، كاين اللي شهريته قد ما يقدرش يروح يكري. وباش تعيش مهني وتعيش تكون à l'aise كذا في معيشتك لازم تكون ساكن وحدك. هذه كاع نتمناوها، انا واحد الناس نتمنى نسكن وحدي. تكون ساكن مع داركم يكثر les problèmes، هاي اختك دارت لي، هاي يماك دارت لي، هاي ما باش شكون، هاي كذا. الانسان وين des fois مع روحه ما يحمش حتى روحه، فما بالك انت منين ذاك مواطنين يهضروا كلام عفوي، الطفلة تسمعوا بطريقة واحدة اخرى، ما على باليش كيفاش تسمعوا، تقول لك لا لا راهم يشروا لي، راهم كذا، ويتخمم في الطلاق، يا سكني وحدي يا طلقني. الراجل الله غالب عليه ما عندوش باش يسكنها وحده، يطلق.